كمطت فلوس من كل بيت وبالترميش صدق تحشيش، مولدتي فلك ذبيت وجيوبي مليانة. الأحلم بي أنا لقيته، من أول نظرة حبيته، عجبني من شفت بيته، يخبل عيني يخبل، همي مو مثل همه، وأنا عايشة بظلمه، لازم أوصل اليمه، وه وجطيل عيني وجطيل، وعدني وقال 10 أمبير وانتي بس علي قبلي، وشغل سبلت أنا وياك ما أريد أنا حر أهلي، أنا مو ما يجيني النوم، طق وبهذلة وسموم، هالحالة تظل الدوم تبهذل عيني تبهذل. شغل ما شغل للجوزة معطل، شحده لي شطل، ما شايف اخبالي، فيوزي معطل، عقلي يرتب اشلاء واقلوب، واجنبز احوالي، عالحلو انا حشيش، للعوب انا فنش، بس شعري مكوش من كثر ندلاتي، فول ولا فاضي، ازعل ولا راضي، جني احمد راضي، معروفة قلاتي. نزلت منه مو مني، خل يرتاح ثلاث سنين، فوزي لو باجي ودي للرفاع على جوزي، عانس ويا ويل حظي، قلبي طاق فيوزي، كهرباء تشقى ضعيفة لو مثلها احسن لي، اخ لو اتزوجاني الكهرباء تولي. أنا القفاص همي بس الفلوس، بالتقفيص أقدم أحسن دروس، أنا برستيجي عالي وحيل كشاف، لخمطة يصيح آخ تخبلت آخ، أجيبه شلون ما أجيبه، هذا الفلس نجيبه. هذا البرنامج برعاية صالح. تحرك شبيك، تحرك شوف لك سالفة. ما عندي غير جبار. زين، المولدة عاطلة صار 4 أيام، وجبار ما عنده فلوس يصلحها. زين ليش ما اروح عليه واقنعه، اقول له بيعها خردة شلك بيها؟ بس هسه يتنحس، اذا اقول له بيعني اياها يتنحس، يقول جاي تقفص علي. اقول له اكو واحد يريد يشتريها مو اني. المولده فلوس، هذا جبار فلوس، دهن نايم، دهن وسخ وبدل له غاز، اشتري غاز، استلم من الدولة واقول لهم ما سلموني الدولة غاز، وابيع سوق سوداء، تشغيل براحتي ما اشغل، اقول لهم غاز ما سلموني الدولة، امبيرات ازيد براحتي، شهر 20، شهر 25، شهر 30، بكيف، منو اكو رقابه، اكو حساب، اكو كتاب، وبراحتي. اتفق ويا جماعة الوطنية اقول لهم راس شهر نطفوا عليهم، شو يسوون العالم؟ يدفعون. اقول لهم يابا ماكو هالشهر وطنية، ما تشوفون وطنية ماكو، ناس حارة تستوي تستلق يدفعون. ايه والعب الفلوس. فلوس لعب. هسه ليش جاي اسولف وحدي؟ ليش ما اروح الجبار واقنعه؟ مخبل قاعد تحكي وحدك خبيل. الى جبار، الى جبار. Fade Out من ماجستي يزيل النمش والكلف نهائيا خلال 7 أيام فقط وبنتائج مذهلة. كريم Fade Out مصنوع من الأعشاب التايلاندية، لا داعي لإخفاء النمش أو الكلف بال make up. Fade Out جدير بإخفائه كليا. الوكيل الحصري شركة روعة الفخامة لمنتجات العناية الشخصية. إذا تريد موبايل أخذ لك موبايل بوش، إذا تريد سيارة هم أخذ لك موبايل بوش. نعم، اشتري الآن موبايل بوش واحصل على فرصة الفوز بسيارة مع مجموعة من الهدايا الثمينة. اليوم هيفا مو أعجبني يا بس تادي تفضل صفك فدوه. احنا اليوم ايش راح نسوي؟ اموت منك من تسالني هذا السؤال، واضوج كلش من اسمع هذا السؤال. 100 مرة قايل لك لا تسالني هذا السؤال، ايش راح نسوي استاذي؟ زين استاذي بدل السؤال؟ لا انا راح ابدل وجهك براس التوليد. اقول لك لطفيه ايش راح نسوي؟ لطفيه مو داك ليش ما تجاوب؟ ما جاوب، مو اخاف على وجهي. ها خفت الوجه هذا. دحكي وياك جاوبني. ايش راح نسوي؟ شو نسوي؟ شوف المولد ما ظنها تشتغل، هاي حدها لهنا وقفت. okay؟ حتى لو نشتري مولد جديد، وهاي مستحيل نشتري مولد جديد. ليش؟ لان ما عندنا شيء. صح مستحيل. هلو شباب، السلام عليكم. عليكم السلام. عليكم السلام. شو الصحة؟ اشتاق لكم طبعا، انا كلش ضايج قلت اروح اتونس يمكم واتعلل يمكم. يابا شنو السالفة؟ ايش بيكم كأنكم يتامى قاعدين فاتحة شكو خير؟ ايه قاعدين فاتحة، مو المولدة مالتنا انطتك عمرها. الى رحمة الله، بقى في حياتكم يا خاتمة الاحزان ان شاء الله. عيني صالح، صالح ترى روحي واصلة لهنا وما لي خلقك، ايش رايد؟ يابا على كيف على كيفك، تراني يعني جيت يعني اقدم خدماتي لك، جيت اساعدكم اني. رحم الله والديك. عندي حلول لك. اشكرك. خدمتك تريد حلول؟ شنو حلول؟ يعني انا اقول هي يعني مولده عاطلة. اي وانتم بعد ما تقدرون تصلحوها، فلوس منين لك؟ والناس ترى كلها سحبت الخطوط، كلها حولت على هذا ابو سعدون، ابو الحلفات، مو فتح هنا. اي فتح مولده يمكم، كلها حولت. فانت شو تقول؟ انا اقول لو بيعها بيعها واخلص منها بيعها. اي وشو يشتغل؟ هسه دي الله انت شلون عاد مشرطمه بالشغل، يروح بيعه عم ياخذ فلوسه هذا مرتاح، شنو هذه؟ شوف لك غير شغله. شلون مثلا يعني؟ شلون شغله؟ شلون؟ يعني غير شغله، يشوف له غير شغله، واي المولد يبيعها. وانا القي لكم المشتري واللي يجيب لك الفلوس نقد. صالح يعني. قوم روح. وين اروح؟ قوم روح واطلع منه وبعد ليش يجي. وين اروح؟ روح لبيتكم. شو اسوي لبيتنا؟ روح لبيتكم لان اليوم استاذي صاير عنيف. شفيني شرك. ماشي. روح ماشي، اذا انا بي شر هاي بعد معروفة، نشوف من اللي بي شر. اني ارفع الجوزه. اخ العفو، اسف اسف. لا توجعني، قوم روح شلبيت خلاص شلبيت. ماشي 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 ماشي، الفكرة مالتك مدروسة. بس ها فكر بالعرض. ايه اللي اعطيتك اياه. okay. وموجود الشراي ترى. حلو. bye bye. صالح تروح. مكروهين. غير محبوب هذا صاحبك. شوف لطفي. شكو؟ انا هم رايح. وين عايفني؟ لان بعد ما اتحمل، اذا ابقى راح اقلبك جوزه واشدك هنا على الول. شلون ساحر عادته اقلبك جوزه. ها استاذ الشاقة وياك. بالسلامة استاذي، بالسلامة. بالسلامة حبيبي، بالسلامة، بالسلامة استاذي، بالسلامة. تروحون شو دول هيفاء وهبي؟ شو هيفاء وهبي هالايام خشمها كبران ليش؟ اعجبني. هسه ايش راح تسوي؟ اخ هم سألتني هذا السؤال، قتلتيني بهذا السؤال، انت تساليني اياه ولطفي يسالني اياه واهل المشتركين يسالوني اياه والناس والرايح وجاي يسالني اياه، من وراء هاي المولده، انا قررت ابيع هاي المولده حتى ما حد يسالني هذا السؤال. ها ايش بيك شهقتي؟ ابيع المولده. ليش يما تبيع المولده؟ شو شغلك هذا؟ افتهمتي ولا لا؟ انا اتخابر. الو ها صالح، انا جبار، اقول لك انا قررت ابيع المولده، انت مو قلت عندي واحد يشتريها؟ انا هسه طالع المولده انتظركم هناك، جيبه وتجي. يلا ماشي. حضر نفسك. شلون انا القصاب؟ تريد تبيع المولده؟ لا لا. الناس سوف الناس تبغى عليك. العالم رعدت. الناس تبغى عليك. شوف هاي ورايح ورايح. هاي منين صيحك؟ صوتك. أنا جبارك تلعب علي؟ يا زقك! لطفي شوي خفيده قبل ما يجون يجي شراي. هلا السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. السلام. استريح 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 يا غوث استريح. شو طروقي وبحدك؟ طروقي شنو؟ شو بعدك جاي؟ ليش من يجي وياي؟ الشراي شو ما جاي وياك؟ مو هو كلفني انا اتفاوض وياكم. قال لي انت كل شيء بيدك. صالح هو محبس بيدي. قول تفضل. قلبي قام يلعب. ليش يلعب؟ شكو يا وراك لعبه. شفتني لابس dress وراي لعبه؟ لا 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 قصدي خاف تريد تلعب لعبه وياي. لا ابد اي لعبه، بطلنا كبرنا على هالسوالف هذه، انا جايك على شغله تفيدك، انا طاب هنا مجرد انسان وسيط بيناتكم لصالح الخير. هو قال لي انت بيش رايدها؟ اني بشدتين. يابا خرده من يشتريها بشدتين؟ ايش بيك انت؟ يعني خرده مو خرده، روح قول له ما يبيع. يلا. ايه بس على كيفك، هسه غير الشيء اللي يصير يا عيني. شو يصير؟ يعني سهل له بعد. يابا قفل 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 شده. هو يا اخوي سيارة مالتك انت. مو انا على مودي حبيبي ما ابيع اني. لحظة على كيفك. ما ابيع خلاص على كيفك لحظة. صعد جوزه 72. صار استاذي ما يبيع، قال لك ما يبيع. اخابره يابا اخابره خابره هو رجال يعني اقل من شده بدرهم ما ابيع. هسه خابره يعني على مودك كان شنو؟ كيفك؟ ناقة جمل. خابر خابر يلا. دق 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 ديدق ديدق. افتأمت. الو هلو ابو رعود شلونك قلبي؟ ابو رعود يابا انا هسه من الولد جبار. اي هذا ابو المولد العاطله. اي قلت لك يراد له صرف يراد له هواية. اي هاي ما تسوى. لك انت وياي يا بس لك البيعة عيني. هو محتاج الولد ومطلوب ومتضايق، يعني هو يعني بلك تساعده. هو رادها بشدتين، قلت له شدتين ما يدفع، يعني وصل شده. ها؟ قول ثمانية يقول. هذا حكي معارض. ما بيع. قول ما يبيع الا شده. يابا تسعة شوفك خير. يلا شايف خير شايف خير. شايف خير شنو؟ شايف خير 9 يلا ماشي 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 يلا ماشي. يابا صالح ايش تسوي انت؟ هذا هو عتيقة تبكي هذه. اقول لك استاذي عتيقة. انا حيل ضجت يعني راح نديح. وانا هم راح اديح، يعني الفلوس هذني قليلات وراح يروح للدين، يعني ما يبقى لنا ولا فلس. اخويا دي الله دي شوفه خير، مو شوفنا خير للرجال ووافق. انا راح اشوفك العين الحمراء. ليه جبار؟ صالح عين. انا ما مرتاح لك. يا اخوي انا شنو انا وسيط انا داخل بيه، شو العلاقة؟ حتى الرجال الطاني عربون قال لي اذا وافق عيب عيب من الرجال. يلا قول يا الله. هاي هسه فلوس فلوس حارات وكذا، وهذه هاي هماتين العربون نحسبهن. ها عيني هذا نحسبهن وبالخير عليك. شايف شلون حارات؟ وين؟ شوفني يا استاذ شوفني يا استاذ. هاي بها رئيس هاي اليونان. مو بها رئيس اليونان؟ إيه. يلا عيني وهذا هم الوصل. احسب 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 براحتك. وصل شنو؟ احسب حبيبي احسب احسب براحتك. محسوبات هن. خل احسب استاذ. هاي خمسة. هذا خمسة، باقي لك أربعة. هنا توقع لي هاي وصل أمانة على 9، يعني اعتبر واصلات هن. هذا وصل أمانة ب9. يعني ذنك الأربعة أجيب لك إياها هناني. لا تسوي لي وصلين. ليش؟ ب4 وب5. لا سهلة بينا، يمي هاي رقبتي قدامك. بس وقع. شايف كل الخير وموفقين إن شاء الله. يلا حبايب لموا غراضكم وطلعوا. ها؟ لموا جوالاتكم وطلعوا برا. شو هسه طردنا؟ مو طردتكم، مو بعتوها؟ اي خلينا نصفي ناخذ غراضنا. لا هو كم يوم الرجال خالد؟ كم يوم انطينا كم يوم؟ يلا يعني لموا شوالاتكم وطلعوا برا، لان الرجال قال استلمها من عندهم. يلا حبيبات بالشلال يختار، يلا تفضلوا. يلا راح احسب للاربعه. ولا 4000. بعدين تجي ال 4000. عود بنجيبها نطلع خالي. جيب الاربعة نطلع. راح احسب للاربعه، اذا ما طلعت شلالي دق. 1 2 هاي صدق هذا؟ والله هذا. 3. جيب الاربعة ونطلع. يلا يلا هذه فلوسك تفضل. يلا قم قم اطلع اطلع اطلع. شو زين الاستاذي؟ اطلع برا، يلا اطلع برا. زين استاذي سلمتنا بيدي يسوى ولا ما يسوى؟ يلا اطلع اطلع برا، يلا يلا يلا. ولا هاي. يلا اطلع برا. مولد ما استاذ جبار. ما مالتي. لا جبار. والله اللي يوصل هنا لك رجله. يلا على ابوك لا ابوك. ولد والده. يعود كسر الجام قشامر. ولد والده. هسه المولده صارت okay. هذا ابو اعجبني. هاك تعال لك، تعال تعال. هاك اعجبني، هاك. المولده صارت لنا. ها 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 اقمص ابى انكسر. فيت اوت من ماجستي يزيل النمش والكلف نهائيا خلال 7 أيام فقط وبنتائج مذهلة. كريم فيت اوت مصنوع من الأعشاب التايلاندية، لا داعي لإخفاء النمش أو الكلف بالميك اب. فيت اوت جدير بإخفائه كليا. الوكيل الحصري شركة روعة الفخامة لمنتجات العناية الشخصية. لطفي ها لك احنا هسه صرنا حدايق. يقول لي حدايق، الحدايق مال المبتدئين، نقول صرنا بستان بستان. يعني انا مبتدئ؟ اي مبتدئ. زين لطفي هسه ايش راح نسوي؟ اوه ايش قد اكره هذا السؤال انا. زين انا شو اسوي؟ ايش قد اضوج من هذا السؤال؟ عموما خلي خابر روز، اكيد هسه زعلانة علي. خابرها. وش يصير خليه يصير. بس استاذي شنو عموما؟ بعدين اقول لك فيها. يا رب من هذا الدرك عليه جبار. شو تريد هسه منه؟ الو ها جبار شو تريد؟ نايمة يعني شو اسوي؟ شو تريد هسه جبار؟ ما اجي للكافتريا. ايه اجي حتى تعوفني وتطلع مو؟ ما اجيك. شو تريد تحكي لي يا عيني هسه؟ خليني واني شو علي راح تبيع المولد ما تبيعه؟ شو اللي غرض بهاي السالفة؟ شو علي؟ جبار لا تلح، قلت لك ما اجي وما لي علاقة، زين عيني؟ يلا انقلع. اوقف خل اشوف بلكي احد على شو اسمه صيني؟ ها كوري؟ ما اريد. بايقين ال password، خل ارجع انام. شبيك؟ شبيه؟ لك انتهيت اني. ليش؟ خلص كل شيء ما عندي بعد، حتى روزه طقت لي سفن. مو حدايق صرنا بعد، ما حد يقلبنا، جبنا على 7 نزلنا على 7 كتلنا العطش هسه ما شلون؟ كم بطل رايد؟ انا وياك. اضربك بهاي؟ ليش استاذي؟ مو قلت حدايق؟ يعني مين اجيب لك؟ اسم الله اسم الله عليك. هلا استاذي، استاذي المونه كلها هنا. لك هذا معمل ما المشي كله جاي. تسمحوا لي اقعد؟ تفضلي تفضلي تفضلي. اخ رجلي رجلي. لا لا بيها صالح. بيها صالح؟ ايه هو صالح. ما حد دمرنا غير صالح صاحبك. ايه صحيح. اقول لك استاذي. نعم. ترى احنا حدايق وهاي مبين عليها المونه كلها هنا double double. احنا شعلينا. شنو احنا شعلينا؟ اقول لك حدايق احنا؟ ما علينا اوف اسكت. الله بالخير. هلا. العفو، تشربين؟ اني لا، sorry، اني عامله diet. عامله diet؟ عامله diet. اجيبها بزيج؟ لا لا زيج، عوفها. يا مال diet مبين، واضح واضح. شلونك؟ اني زينه. الحمد لله الحمد لله، نعم. انا راح اطفر. لا دير بالك، ايش تطفر بعد وقت؟ لا اطفر انا ما عليك. وتبقي لي وحدي؟ حتى تظل تقط على راحتك. شكو بالك يا شنو؟ شكو؟ مقطع double. يا double. ودعتك عن اذنك، اني عندي شغل. لا لا، هسه حلوة القعده، لا لا ابقى. حلوة شنو؟ قابل انا في زعمتي. لك جبار جبار، ابقى جبار. فاضل يومين وحنبقى اثنين. من ما نبقى اثنين؟ انا وياك. انا وياك؟ ايش قلنا لك علي؟ اقول لك ما قلت لي ادز لك على عصير لو سبن لو شو تريدين؟ انت حتعزميني؟ لا كيفك، ايش تشرب؟ اني اشرب. شو اشرب اني؟ ما اشرب شيء انا. ليش ما يصير؟ لا مو جبار راح ياخذني هسه، صاحني جبار. جبار؟ اي جبار، احنا صح حدايق. بس هذا انتحار. جبار! حدايق. جبار! جبار اخي جبار! هاي ايش بيهم؟ يمكن ذولا مو طبيعيين، ذولا هم مكبسلين. لك هذا جبير، هاي الفلوس كلها الحلوه. السلام عليكم. هلو هلو من حج سعود. شلونك عمو؟ الحمد لله زين. جبت الاشتراك؟ هاي الفلوس من اشتراك ويسلم عليك ابويا. يسلم على ابوك، قول له لا يتاخرنا زين؟ ماشي. زين؟ ماشي. يلا يلا روح امشي اركض، يلا ولي. يلا يلا امشي امشي. هاي اللي بدو سهله. هذا الاخبار جبهير، ايش بيه؟ حج سعود واصل. ادخل ادخل. السلام عليكم. السلام عليكم. الشكولاتة شنو؟ لا هلا ولا مرحبا. ليش عمو ليش؟ يا عمو لك يا عمو، شكو جايين؟ اقول لك عمو. استريح استريح استريح. الله يخليك. يا استاذك. هو استاذ. شنو اكو؟ شنو اكو؟ وين اروح؟ عمو احكي ايش تريد؟ فدوى اروح لك. احنا الطالة بالطالة. ليش مشغلنا يمك بالمولده؟ انتو قشامر. ليش عمو قشامر؟ لك انا مولد ادب دولارات اشغل هيك شكولات. يلا قوم، لا بتشي يلا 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 يلا. عمو طلع فرصه نشتغل عندك حباب. لك شو وش تأمر احنا؟ لك انتم فقرتوها للمولده تشكولات انت. ليش يا عمو؟ زين اشغلكم. ايه ابشر. شنو الشرط؟ اولا تعطوني باليوم كل واحد 10,000. شنو؟ احنا نعطيك. وانا اشتغل يمك غير تعطينا. ما اعرف، هذا شرط. توافقون؟ تعرفون ليش؟ ليش؟ انتم قشامر. استاذ شو يغلط؟ اقول لك استاذي لا تطقطق. اقول لك استاذي هسه احنا وجوهنا مال الحدائق، ليش تخربها بالشغل؟ يلا لا تطق لا بس طلب زين، بس طلب واحد. شنو؟ بس واحد. شنو؟ دير بالك عليه. تعال تعال تعال، ايش بقت؟ ايش بقت؟ يلا يلا انا استاذي. يلا اطلع. على ابوك لا ابوك. قشامر. هذا البرنامج برعاية يا ويلي يا ويلي يا ويلي، خربانة عطلانة، يمكن قاس خلصانة، الكيبل طاق مدري انباق، قمرت فلوس من كل بيت وبالترميش، صدق تحشيش مولدتي فلك ذبيت، وجيوبي وجيوبي مليانة. الأحلم بي أنا لقيته، من أول نظرة حبيته، عجبني من شفت بيته، يخبل أني يخبل، همي مو مثل همه، وأنا عايشة بظلمه، لازم أوصل اليمه، وه وه وشطيل أني وشطيل، وعدني وقال 10 امبير، وانتي بس علي قبلي. بالي فيوزي معطب، عقلي يرتب اشلاء واقلب واجنبز احوالي. عالحلو انا حشش، للعوب انا طنش، بس شعري مكوش من كثر ندلاتي. فول ولا فاضي، ازعل ولا راضي، جني احمد راضي معروفة كلاتي. نزلت منه مو مني، خل يرتاح فلسني. فوزي لو باجي ودي للرفاع على جوزي، عانس ويا ويل حظي قلبي طاق فيوزي. كهرباء تشقى ضعيفة لو مثلها احسن لي، اخ لو اتزوجاني الكهرباء تولي. أنا القفاص همي بس الفلوس، بالتقفيص أقدم أحسن دروس. أنا برستيجي عالي وحال كشاف، لخمطة يصيح آخ تخبلت آخ، أجيبه شلون ما أجيبه، هذا الفلس نجيبه.